بسم الله مولانا امتدينا ونحمده على نعمه فينا توسلنا به في كل كل الأنبياء والمرسلين وآلهم مع الأصحاب جمعا توسلنا وكل التابعين وبالعلماء بأمر الله كل الأولياء والصالحين أخص به الإمام القطب حقا وجه الدين تاج العارفين رقى في رتبة التمكين مرقى وقد جمع الشريعة واليقين وذكر العيدروس القطب أجدى عن القلب صدى للصادقين ولا ننسى كمال الدين لسعدا عظيم الحال تاج العابدين بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم الحاضرين ولطف شامل ودوام ستر وغفران لكل المذنبين ونختمها بتحسين عظيم بحول الله لا يقدر علينا وستر الله مسؤول علينا وعين الله ناظرة إلينا ونختم بالصلاة على محمد إمام الله.
الكون لخير الشافعين. بسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.